زوج خلاق الشيطاني تجرط توسع الله من لا ومسمولو هاتي الزوج السنغيض والصوت ولين تدي السن فيان يضنو الصوت يضنو الصوت في فضيرنا انت انا غادي تقزني نيرن دوالفوس تراك نربي نسن خكري انا السوسل ازولي يركي غادي تغلي تفوت وسع الله من لا ومسمولو واللي نبلين غايتو دليس دي مدراون ورادني كيرين تمنا بالت نسن غراركي غاسن ديوشكا وانزاي فاون اما الزاز صدر الله يقرا تفركاتين غسنين اللي غلان ورات نومي هنو ربضين واللي مويتو فكا ودليس غارا اللي غاسن يا ديوشكا وانزاي فاون دورتي سوسلنا بلاد السن صلاح زديقنا ساسغاني التين صغار سنس سيلا تظليت فمتاكوتي انغن كان نيانا سغان نومي انغولي نبلي غايتو دليس دي مدراون راديلي نختاكات نور واس ينيسي غلل هاتي غنيا نزود نتسنفلول مشغول في سنين سكرني نافولكي تنيني موفين نتسنفلولت الراس نصنغضر ربي ستورتي تنعدان اللي متزل اللي شاف غداوات نسن تقنيسي غلل يزقر زاسنا الله غيك اللي يسزقر زنولانتني انغم كان نياني وانا يكسون ربي نس يغزون الله مسنا مسنا وظل الدزون فمزن الله محمد